سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. دعواتي للجميع بالسعادة والنجاح والتوفيق، اللهم آمين. اليوم سنتعلم رسم المياه واهتزازات المياه ورسم شاليه رائع على البحر. كما نتعلم أيضا اللمسات المهمة في رسم السحاب ورسم الجبال البعيدة ورسم بعض النباتات. هناك تفاصيل مهمة في بداية رسم المياه، تابعوا معايا ولاحظوا. ضربات لونية معينة هنضعها في مساحة المياه اللي أمامنا دي قبل رسم ووضع التفاصيل. السماء ولسه هيكون فيها سحاب إن شاء الله. شوف الضربات اللي بنرميها في المياه دي. وأيضا لاحظ معايا إن إحنا بندي الأماكن المظللة مبدئيا هكذا. طبعا الأماكن المظللة دي هيكون فيها تفاصيل بإضاءة خافتة مناسبة للظل ده، هنشوفها إن شاء الله مع بعضنا في الوقت المناسب، ولكنها لمسات مهمة جدا. الجبال البعيدة هكذا بألوان تفاصيلها مش واضحة لأنها بعيدة. لون مبدئي، وإن شاء الله هتكون فيها بعض التفاصيل الخفيفة. أساس السحب، الظلال، ظلال قطع السحاب، وبعد كده هندي لها أضواء ونتركها تجف نوعا ما، ثم نرجع ونضع الأضواء الأعلى على الإطلاق. متخللات السحب بلون أفتح نسبيا، وبنفرد اللون بهذا الشكل. بيحدث تباين رائع في قطع السحاب كما نرى، والإضاءة الأعلى على الإطلاق هنا. والآن وضع تفاصيل المياه. بعد أن وضعنا الضربات اللونية من اللون التركوازي الفاتح واللون السماوي والأزرق، الآن بنضع إضاءات بهذا الشكل. هذه الإضاءات يعني تعبر عن اهتزاز المية وحركة المياه. وهنا ملحوظة أننا عندما نضع التفاصيل في الأماكن المظللة، التفاصيل اللي هي الإضاءات، بنختار إضاءات خافتة مناسبة للظل. طبعا ما ينفعش نضع أضواء عالية وظاهرة بشكل كبير في الأماكن المظللة، هيكون شكلها شاذ جدا. ولكن الإضاءات في الأماكن المضيئة بتكون عالية ومناسبة هكذا. أما في الأماكن العميقة اللي هي تحت المنصة وتحت الشاليه ده، بتكون يعني إضاءات أيضا ولكن بلون مظلل. وتابعوا معايا الفنانين والرسامين، تابعوا معايا إنشاء هذه القطعة الأرضية الخلفية للشاليه ده. شوف التفاصيل ولاحظ كيفية وضع الإضاءات وبعد كده الظلال، فيعني هتظهر معاك هذه الصخور بشكل رائع، وخصوصا لما ترجع بالكاميرا من بعيد شوية.
أما تلوين الشاليه اللي معانا طبعا هو كله خشبي، ولكن سنضع إضاءات وظلال أيضا في هذا الشاليه. الإضاءات هتكون في مكانها والظلال في مكانها. تابع معايا وشوف كيفية وضع الظلال. الظلال من نفس اللون اللي هو اللون الخشبي، بتكون لون خشبي أغمق شوية، يعني لون بني أغمق شوية. أما الإضاءات طبعا المساحة المضيئة حددناها أهو، المساحة المضيئة من المساحة المظللة حددناها. وتحت السقف، سقف الشاليه ده هيكون برضو في ظل هنضعه وهنشوفه مع بعض إن شاء الله. ولكن يعني لاحظ، شفت الأجزاء المضيئة اللي احنا وضعناها على أرضية الشاليه نفسها، والآن بنضع الظلال اللي هي تحت السقف. وتلاحظ كما قلنا أن الظلال من جنس اللون اللي احنا بنظلل عليه، يعني كلها بنيات، بني فاتح وبني غامق. إضاءة بالبني الفاتح وظل بالبني الغامق. في الجزئية دي هنرسم سلم نازل للمية. وهنا السقف يعني خد بنفس الألوان الخشبية بألوان مبدئية، ونبدأ نضع الظلال تحت السقف بهذا الشكل. ظلال أعلى شوية اللي هي يعني العمق. ولاحظ معايا كيفية وضع الإضاءات اللي هتكون في الشبابيك دي، هتتعامل بشكل رائع جدا. خد بالك كأن في فتحات في الناحية التانية من الشاليه. بهذه الضربات المضيئة ظهر هذا الأمر بهذه السهولة.
ونبدأ ندي إضاءات أعلى في الأطراف القريبة من الضوء، وكذلك في المنصة من تحت. آه، المساحة اللي تحت دي بتاخد إضاءة أيضا هكذا، مع بعض تفاصيل وملامح الشبابيك كأن في إطار بارز هنا. لكن المهم جدا، خد بالك ساعة ما حددنا أماكن الإضاءة وأماكن الظلال بيديك شكل رائع ومصداقية عالية جدا. وعملنا الأضواء والظلال قبل عمل التفاصيل اللي احنا هنعملها الآن، يعني حتى لا نرجع إلى الأضواء والظلال مرة أخرى من خلال المدخلات هيكون صعب جدا. لكن بننتهي من الظلال وبعد كده الملامح الأقرب بنديها بهذا الشكل. ودي كانت اللمسات النهائية في نهاية رحلتنا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. بفكركم بالإعجاب دعما لنا كي يستمر الخير على أيديكم. وفي الختام دعوتي للجميع بالسعادة والتوفيق والنجاح في الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.